لكم البنات. سمحوا لي درت الفيديو وما مشاش ليا داكشي علاش ما حطيتوش دابا كله كامل. دابا غادا ندير لكم غير الفيديو هكايا ونحطوا لكم البنات. هاد الفرشي راه معروف كيتباع البنات، ها هو مربع، شوف ها هو مربع البنات، شوف كيتباع مربع البنات، ها هو كيفاش كيبان مربع البنات. ها هو انا خديته من Bricoman، هنايا عندنا بحال droguerie البنات، راه كيتباع حتى في المغرب، رانا شفتو في النواحي عند droguerie، عند في مرجان، هذوك الميركا هذوك الكبار عندنا في سوبر ميركاتو كبار في المغرب. المهم البنات حتى في الطاليان اللي عندها مشكل ديال l'umidità وال muffa البنات، هذا راه واعر، ديروه البنات، جيبوه اللي كاينه هنا في الطاليان ولا في شي اوروبا، شي بلاصة عندها شي بلاصة فيها l'umidité عندها في البيت ديال الدراري ولا هذا البنات، راه كيتباع stick 6 في الباكيه، كيديروا 6 اورو البنات، وكتجيبوه كديروا له واحد الكوله عادية البنات، غير ماشي ديك الكوله، وكتلصقوه على الحيط البنات. شوفوا كيفاش داير هانتوما، انا درتو هنا في الدروج عندي مع كيتوسخوا ليا بزاف، شوفوا درتو حتى لتحت البنات، هانتوما شوف درتو ها هو مع السطوله عندي حاجة هنايا ديال الزبل، شوفوا كيجي واحد المنظر كيعطي زوين وكيسخن الدار، ما كتبقاش تخرج لكم l'umidité، كيسخن الدار البنات. ومع المدة الا توسخ المدة الا بغيتو تبدلوه، ولكن راه كيدي سنين. هانتوما البنات شوف ها هو درتو كله البنات، هانتوما على هاد البلاصة عندي كتخرج فيها l'umidité بزاف، انا درتو هنايا سخون، ما نقولش لكم كيفاش سخون، الا بغيتو ديروها البنات ديروا تبارك الله عليكم. ها هو البنات كيتشرى وكيلصق في الحيط، هانتوما بحال الديور اللي كيكونوا ما دخلش ليهم بحال الداري، انا دابا ما كيدخلش لها هاد البلاصة، كتخرج لها l'umidité بزاف حيت عندي الجرده من اللور كتخرج لها بزاف. شوفوا البنات والله ما نكذب عليكم الا مخيرة البنات، هانتوما ديروه الا بغيتو، انا كنت غنشاركو معكم الفيديو ما جانيش زوين البنات. شوفوا درتو على القنت شي حتى الفوق، هانتوما حتى الاخر ديالو كيجي فن، شوف كينقي الدروج كيجي فن بحال الجليج، هو راه فرشي البنات. بغيتو تخلوه في اللون ديالو خليوه، بغيتو تشريو واحد السبراي شريو واحد السبراي وصبغوه به على اللون الذوق اللي بغيتو نتوما، ولكن بغيتو تخليوه بحال هكا خليه، راه كيسخن الدار البنات، راه فن هذا. دوروا على صالون نص ديال الصالون، دوروا على البيت ديال الدراري الا كان بارد، هذا راه كيسخن الدار. انا المهم انا شاركت معكم البنات حيت كنديروا راسي، درتو راسي راه ما داروا ليا حتى شي واحد، راه العاد ما باقي الفرشي كله فوق الطابله، راه هو هانتوما، ها هو باقي كلشي حاشاكم الزبل فوق الطابله، غنجمعو بالباله. المهم البنات راه زوين الا بغيتو ديروه، شوفوا كينقي الدروج، كينقي ها هو الشيء هانتوما، وكيسخن، كيسخن بزاف، كيسخن بزاف. هذا راه سخون البنات الا بغيتو ديروه، قلت لكم كاين في ال Bricoman ترامين راه كيتباع stick ب 6 اورو فيها 6. شوف على العبار اللي عندكم نتوما شحال بغيتو ديروا، تعبروا وتجيبوها البنات. ها هي مربعه، هي الشيع مربعه، ها انتم فيها مربعه من هنا، راه معروفين هادو زوينين وسخان. شوف انا درتهم توني البنات، تبارك الله عليكم، الله يحفظكم.